السلام عليكم. Dans cette vidéo سنجيب عن تمرين الامتحان الوطني الموحد البكالوريا الدورة الاستدراكية 2018 شعبة العلوم التجريبية مسلك علوم الحياة والأرض. إذا التمرين الثاني عليه 5 بوان، والموضوع ديال التمرين غادي يكون بخصوص لا ناتور دو لانفورماسيون جينيتيك اي ميكانيزم دو سون اكسبرسيون اي لا جيني جينيتيك. إذا نبداو بالتمرين الأول. نبداو بالتمرين الثاني عفوا. إذا dans le cadre, je vais lire les énoncés. Dans le cadre de l'étude de la transmission de l'information génétique et des mécanismes de son expression, on propose les données suivantes. Alors les données, donnée 1, on vous a donné la mitose, on vous a dit que la mitose assure la multiplication et le renouvellement des tissus vivants et constitue avec l'interphase et un cycle cellulaire. Le document 1 présente deux phases de ce cycle chez une cellule animale, figure A, l'interphase, et la figure B, prophase. Alors, on vous a donné deux figures. Alors, on vous dit que, on vous demande de dégager, la question numéro 1, on vous demande de dégager les modifications qui se sont produites au niveau noyau, un amètre fluorescent noyau, et cytoplasme, noyau, cytoplasme, en passant de l'interphase à la prophase. D'accord? C'est-à-dire on va comparer les deux figures. Alors, pour répondre à cette question, أول حاجة خصنا نلاحظوا شنو عندنا هنا. أول حاجة غنعملو في السيتوبلازم بعداك، ها هو السيتوبلازم. Alors que هذا tout ça c'est le noyau. Et donc غنعملو باش الجواب ديالي يكون واضح وسهل، غادي نعمل دو تيغي الاولانيه نبدا مثلا بالسيتوبلازم او نبدا بالنوايو اللي بغيتي. المهم حنا نبداو بالسيتوبلازم، والتيغي الثانيه غنعملو فيها نوايو. الوغ او نيفو دو سيتوبلازم شنو كتلاحظ نيفو السيتوبلازم؟ الوغ عندك هذا سونتروزوم، هذا كاين في السيتوبلازم سونتروزوم هنا. شوف السونتروزوم هنا كيفاش ولا. الوغ شنو غنقول؟ بان سونتروزوم هنا يعني اون باسون دو لا فيغور ا c'est-à-dire de l'interface au prophase, on constate qu'il y a migration du centrosome. Alors, le centrosome a migré vers les deux pôles de la cellule. Deux pôles de la cellule. ما بقاش عندنا هنايا. هنا كان عندنا في بول واحد. alors هنا عندنا migration pôle de la cellule. دابا حنا كنهضروا على سيتوبلازم. حاجه اخرى كاينه في السيتوبلازم كاينه هاد لي فيبر. alors هاد لي فيبر هادو من بعد يعني في لابروفاج شنو غادي يوليو دي فيبر دو فيزو ميتوتيك. اذا شنو عندنا حنايا في فورماسيون؟ شنو كنقول من هنا لهنا؟ فورماسيون d'un fuseau de fibres de fuseau métotique. alors في التصحيح اللي غنعطيكم انا من بعد غيتكلموا على غيكتبوا لكم تما فيسو اكروماتيك. كيف فيسو اكروماتيك؟ كيف لي فيبر دو فيزو ميتوتيك، لان هذا عنده علاقه فين كيظهر في الميتوز. هذيك الشيء سميناه فيبر دو فيزو ميتوتيك. الوغ هادشي اللي عندنا بالنسبه للسيتوبلازم. جوج حاجات كنتكلموا على هذا وعلى هادو، بجوج بهم هما اللي كاينين اختلاف بيناتهم. الوغ عندنا هذا سونتروزوم وعندنا هاد لي فيبر دو فيزو ميتوتيك. دابا غادي نمشيو تيغي الثانيه وغادي نعملو او نيفو نيوكليير. نيفو نيوكليير شنو كتلاحظوا؟ هذا لا ممبران نيوكليير ها هو، ولكن هنايا شنو كنجبروا؟ غير دي فراغمون ديالو، غير بقايا دي فراغمون. اذا شنو كنقول بان باش ننتقل من هنا لهنا وقعت دي موديفيكاسيون. شنو دي موديفيكاسيون هادو؟ هما لا فراغمونطاسيون ديال هاد لا ممبران نيوكليير لي فراغمونتي. داكوغ. حاجه اخرى الوغ كنهضر على لا ممبران نيوكليير، كنهضر على حاجه اخرى. هذا واضح، هاد النيوكليول هذا ما بقاش، لا ديسباريسيون دو نيوكليول. الشيء الثالث، ثلاثه الحاجات اللي هما مهمين. هذا شنو هذا سي لا كروماتين. شنو هي لا كروماتين؟ كروماتين هما دي نيوكليوفيلامون كي نو سون با كوندونسي اي نو سون با انديفيدواليزي، يعني ماشي متفردين مشبكين بعضياتهم. الوغ شنو كنلاحظ انا من انتقال من لهنا؟ كنلاحظ بان هاد لي كروماتين شنو وقع لها؟ اون كوندونساسيون. هاهي chromatine condensation. Et donc je parle de condensation de la chromatine en chromosome. ما بقاش اسمهم شنو عطينا هنا في لا ليجوند، عطينا كروموزوم كوندونسي. راه هو جاوب لك عليها، ولكن هذا شكون اللي هاد كروماتين؟ راه هي هاد لي كروموزوم كي سون كوندونسي. اذا هنا كنتكلموا على كوندونساسيون ديال الكلمه اللي هنا غتستعمل هنا كوندونساسيون دو كروماتين اون كروموزوم انديفيدواليزي. لي كروموزوم هنا انديفيدواليزي يعني ولاو متفردين. انديفيدواليزي هي متفرده، كل وحده بوحديتها. اي بان جو بو لي كونتي 1 2 3 4، ولكن هنايا نو سون با انديفيدواليزي، جو بو با لي كونتي. الوغ اهم حاجه غتهضر على لا كوندونساسيون.
هي عطاوها لك. الحاجه اللي غتزيدها نتينا هي لانديفيدياليزاسيون، ولا كل واحد بوحديته متفردين. الوغ هادشي اللي غادي نعملو بالنسبه للتمرين، او بالنسبه لهاد لي موديفيكاسيون qui se sont produites au niveau du noyau et du cytoplasme en passant bien sûr من l'interphase au prophase. هذا هو التصحيح ديال التمرين الاول. عملوا عليه بوز باش تقراوه على خاطركم. Alors passons maintenant donnée 2. Alors, le noyau contient plusieurs types de protéines fibreuses, appelées lamines, responsables de la structure du noyau. L'altération d'un type de lamine, lamine A, peut être à l'origine d'un syndrome appelé progéria. Alors, parmi les symptômes de ce syndrome, une taille petite, des complications métaboliques et vieillissement prématuré grave associés à une prédisposition au cancer. Le document 2 présente des données concernant le rôle de la mine A dans le cas normal et dans le cas de progéria. Alors, بالنسبه لينا حنايا باش نجاوبوا على السؤال الموالي، راه هاد الدوكيمون جوج راه هو كافي. داكوغ، بلا هذا حنا فهمنا الموضوع شنو هو من هنايا، ولكن هذا كافي. هنا غادي نجبروا كلشي باش نجاوبوا. alors شنو هو السؤال؟ En vous basant sur le document 2, comparez les données de la personne saine à celle de la personne malade, puis montrer la relation protéine-caractère. Alors, بالنسبة لينا حنايا عندنا هنايا بالنسبة لا كومباريزون، هنايا أول حاجة غنعملو لا كومباريزون. لا كومباريزون غنشوفو هاد لو دوكيمون هذا جوج، لأن on vous demande d'utiliser le document 2. Alors, أول حاجة غنشوفها في لا كومباريزون غنبداو بالبروتين سان. Alors, يعني البروتين غنكومباري بروتين سان بيرسون سان بيرسون مالاد. غنشوفوا البروتين لامين ا كيفاش عامله هنايا. الي نورمال، انا سطرت عليها بالفلوريسون، وهذه انورمال. اول حاجه في لا كومباريزون اذا غتعمل بروتين لامين ا نورمال شي لا بيرسون سان، غتنقل هذه الجمله هذه، والي انورمال شي لا بيرسون كي مالاد. الثانيه غنشوفوا ديسبوزيسيون، غنقلوا هذا الشيء هذا شنو ديسبوزيسيون، ولكن هنا غنزيدوا شي حاجه. هنايا disposition de l'amine A sur la membrane nucléaire. هنا غنزيدو هنا خص تكون عندك دقة الملاحظة. شوفوا هنايا كيفاش عاملين، ماشي موزعين بشكل عشوائي، هنايا موزعين بشكل عشوائي. الوغ شنو كنقول هنايا؟ disposition de l'amine A sur la membrane nucléaire. الوغ شنو هي مرتبين؟ يعني ordonné chez la personne qui est saine. d'accord. اي ديزوردوني شوف هنا كيفاش ديزوردوني، يعني ماشي مرتبين. الوغ الكلمه اللي غتزيدها هنايا فقط انت غتستعملي كلمه اللي هي اوردوني ديزوردوني، ولكن غتنقل الجمله كامله. الوغ ديزوردوني بيان سور شي لا بيرسون مالاد. الوغ هذا تيغي الثانيه. غادي نمشيو نتيغي الثالثه. الوغ تيغي الثالثه غنتكلموا على ستركتور دو نوايو. كلشي كنقول كنجيبوا لا كومباريزون من هنايا. ستركتور دو نوايو، شوفوا لا ستركتور دو نوايو هنايا إلي نورمال. حنا كنعرفوا النوايا كتكون هايده شي لا بيرسون سان، دائما تاكد على لا بيرسون سان. اي ديفورمي، شوف هي مشوهه هنايا ديفورمي. الوغ هنايا قلنا كنزيدو كلمه عاديه، وهنايا ديفورمي شي لا بيرسون مالاد. تيغي الرابعه كنهضروا على الفينوتيب. الوغ الفينوتيب كتنقل هادو ديفيزيون نورمال دي سيلول، répartition et renouvellement des tissus, d'où un phénotype normal. يعني كنقولوا phénotype يعني المظهر الخارجي. Division anormale des cellules, anomalie des réparation et du renouvellement des tissus, d'où un vieillissement précoce. Alors هنايا vieillissement précoce هذا الفينوتيب عادي، يعني ما كاينش واحد الشيخوخه مبكره. اذا هنايا جاوبنا حنا غير على لا كومباريزون، حنا باقي ما جاوبناش على مونطري. الوغ شنو غادي نعمل؟ غادي نعمل هنايا relation protéine caractère. relation protéine والcaractère. الوغ بالنسبه toute modification de la protéine، اي تغير في لا بروتين اللي هي لامين ا، شنو كتسبب لي؟ لامين ا entraîne une modification du caractère. اذا كاينه واحد العلاقه ما بين هذا وهذا. modification de caractère، شكون اللي قال لك modification de caractère؟ يعني ولات عندنا division اللي هي division cellulaire.
d'où la relation protéine caractère. داكوغ؟ لان حنايا هنايا شنو قلنا بالنسبه للكاركتير اللي عندنا هو ديفيزيون سيلولار، وها هي اللي عندكم هنا في الجمله هذه vieillissement prématuré grave associé à une prédisposition au cancer. alors هنايا كأكدنا بان كاينه واحد لا ريلاسيون. هنايا ديفيزيون نورمال، بالحق هنايا ديفيزيون انورمال، نورمال انورمال. اذا كاينه الكاركتير تغير، والسبب ديالو هو هاد لا موديفيكاسيون في لا بروتين لامين ا. الوغ هذا اون سي كونسيرن الجواب على السؤال الثاني. وهذا عاود لا ريبونس ديال لا كومباريزون، ماشي كنا كنشرحو قبيلاتي. كومباريزون لا ريلاسيون بروتين كاركتير، حتى هو عاوتاني تعملوا بوز باش تشوفوا الاجوبه وتشوفوا حتى البارام. الكل بالنسبه للكومباريزون راه عندك خصك 4 لان هما اللي كاينين في ديك الدوكيمون، راه 0.25 4 ندوها في 4. اما لا ريلاسيون 0.5. الو بالنسبه للسؤال الثالث نقراو هاد لي زينونسي غتقراوهم نتوما. وانا اهم حاجه عملت هو غنتكلموا على واحد لجين LMNA موجود على 2 اليل، اليل LMNA+. هذا شنو كيتحكم في لا سانتيز، غوفرن لا سانتيز دو لا بروتين نورمال. ولا كانت عندك موان يعني انورمال، يعني عندنا 2 اليل. الوغ هذا اهم حاجه في هاد لا بارتي. الوغ كومون فوز دي هذا بلس l'allèle بلس، ملي كنقول اليل فراغمون d'ADN، اذا دان سوجي سان هو بلس. الوغ عندنا هذا عطالك الفراغمون ديال l'ADN، وهذا موان يعني اتان، يعني لو سوجي اتان. اذا هذا عندنا. والسؤال en vous basant sur le document 3 donnez la séquence des ARNM et des acides aminés du sujet sain et du sujet malade, puis montrer la relation gène-protéine. alors هذا نفس الشيء عاود شنو غادي دائما كنقول خصنا المقارنه. donc commençons par la détermination de la RNM. alors la RNM نعمل غير هادو جوج الوالا. لا ار ان ام غادي نعمل سي غترجع ديال نيميرو دو تريبلي 69. الوغ سي غترجع جي، و ا غترجع او، و سي غترجع جي. نذكر بان ما قالوناش بان واش هو ترونسكري، مادام ما كيقولكش نون ترونسكري او لا ترونسكري يعني اكيد غيكون هذا بغان ترونسكري دائما. الوغ وهذه عاوتاني غترجع سي غترجع جي 170، كنهضر على 170. سي غترجع جي، وجي سي، وجي سي. الوغ وهيدا غتكمل هنايا عندك غتكون عندك هنايا ا، هادي غترجع ا، وهادي ا، وهادي جي، وانتينا ماشيه. وملي غتجبر انتينا هذا كتمشي للطابلو كتعمل اول حاجه عندك جي او جي. الوغ جي او جي غادي يكون هو الفالين. الوغ عندنا كنبحثوا حنايا على جي او جي، ها هي جي او جي، والجي او جي غيكون هو الفالين. يعني اول اذا اسيد اميني غتعملو هو الفالين، وتلصقوا مع الاسيد اميني اللي هو الموالي. الوغ هذا بالنسبه لاسهل حاجه هي هذه، تعدل هذه وتعدل عاوتاني ديال هذه. ومي تعدل هذه عمل لا اي ان ام ديالها وعمل لا سيكونس بوليبتيك. مي توصل هذه عاود غتعمل هذه لا اي ان ام ديالها وغتعمل لا سيكونس بوليبتيك. الوغ شنو هو السؤال اللي حنايا نشوفو؟ هو مونطري ريلاسيون جين montrer relation gène protéine. alors بالنسبه لنا حنايا غنعملوا relation gène protéine، خصنا نعرفوا شمن ميوتاسيون عندنا دائما تيب دو ميوتاسيون. alors علاش السبب ديال هاد لا مالادي هادي. alors دائما غادي نبداو بلا كومباريزون. alors كنشوف بان عندي سي مزيان ما عنديش مشكل، ولكن عندي ا سي وعندي سي. اذا هنا كاين واحد الاختلاف. ولكن شنو كنلاحظ هنايا مهمه بزاف ان عندك نتينا هنايا ماشي يعني بالسبستيتيوشن يعني استبدال، لا ماشي استبدال. لان شوف هادو عندك هادي ماشي هي هادي سي جي، وهادي يعني اذا كله ماشي بحال اذا شنو وقعت غياب، يعني هادي ما بقاتش هادي عندنا وهادي، هذا هو الفرق بيناتنا. اذا هادي وقعت ديليسيون دو نيوكليوتيد ا، يعني هذا ما بقاش عندنا. وهيدا شنو وقع؟ كيفاش حصلنا على هذه سي وهذا السي؟ لان ما يمكنش يكون كودون فيه جوج، كودون فيه 3. اذا هذه كتجي عند هذه كتولي عندك سي والسي والسي هذه.
الوغ غادي نبداو من هنايا حنايا. ها هي عندي سي سي سي. الوغ هادي شنو غتعمل عاوتاني؟ جي جي تي. ها هي جي جي تي بالفعل. ها هي جي جي تي. وهادي عاود غنبداو من هنايا تي سي جي تي سي جي وحنايا ماشيين لان هادي مشات. اذا هذا كينضم عند هذا وهذا غينضم عند هذا كتشوفهم هما هنايا وحنايا ماشيين. هذاك غيمشي تسلسل. داكوغ. اذا كنقولوا بان عندنا ميوتاسيون باغ ديليسيون دو نيوكليوتيد A au niveau du triplet 169 ديال l'ADN. دونك l'ADN a changé le cadre de lecture. صافا. هذيك الشيء عندنا واحد الاختلاف ما بين لاسيد اميني اللي عملنا هنايا ولاسيد اميني اللي عملنا هنايا. اي دونك ريلاسيون جين بروتيين. اذا هذا هو التصحيح. هانتوما كتشوفوا كيفاش كيعملوا لا ان ام بيبتيد ديال سان مالاد. ومن بعد لا ريلاسيون كنستعملوا هنايا ديليسيون. يعني هادي ما بقاتش عندنا. Maintenant, je vous donne 3. Alors, dans l'espoir de trouver un traitement au syndrome Progeria, des études récentes basées sur les techniques du génie génétique ont été réalisées sur des souris présentant les mêmes symptômes de la progeria. Alors, ces études utilisent un traitement génétique qui consiste à introduire une séquence d'ARNM antisens dans les cellules des souris. Alors, cet ARN antisens est capable de se lier d'une façon complémentaire à l'ARNM codant. Alors, en vous basant sur les données du document 4, on vous demande de montrer comment l'ARN antisens empêche la production de la protéine anormale responsable de ce syndrome. Alors, شنو اللي كتعمل في الجواب؟ Alors هنا اول حاجه كتشوفها بعدك خصك تفهم هذا الدوكيمون مزيان. Alors هنا عندنا لا دي ان وهنا شنو كاينه هذه سيلول طبعا وهنا لا سانتيز. هذه شنو هي هذه اللي كي سانتيتيزي هي لا ار ان ام انتيسونس. وهي اللي غتخرج طبعا بلوتو ماشي هما زادوا وضحوها هنايا. ما هادشي كله كيوقع في السيتوبلازم. هما باش ما غتقدمش هنا باش يرسموا هادشي كامل هنايا. هادشي كامل رسموه هنايا عملوه هنايا. اما هادشي كله راه كيتم هنا في السيتوبلازم. الوغ بس باينه حنايا شنو عندنا. هذه هي لا ار ان ام انتيسونس. الوغ هادي اللي عندي هادي شنو هي؟ هادي لا ار ان ام اللي هي هادي كودون بور لا بروتين انورمال. هي هادي. اذا عندنا جوج لي ار ان. عندنا هذا هما اللي حنايا دخلناها هذه اللي ولكن هي كانت شنو هي؟ كانت عندها غير هادي. شنو كتعمل هادي؟ علاش عملنا هاد الهدف؟ شنو هو الهدف من هذا؟ هو قال لك هنايا دون لاسبوار الى اخره. الوغ شنو عملوا؟ هادي اش كتعمل؟ كتلتصق مع لا ار ان ام كودون بور لا بروتين انورمال. وإلا التصقت معها شنو عندكم هنايا؟ واش ضربوا لك على هاد لافليش. يعني شنو كتعمل هي؟ il empêche. ها هي عندكم في السؤال empêche la production de la protéine anormale. ها هي دابا هاد المرحله هادي ما كتقدرش تتم لان لو ما كانتش هادي راه هادي كانت هادو شنو هما؟ هادو لي ريبوزوم. يعني لا تراديكسيون هادي وكيصنعوا لي هاد لا بروتين كي انورمال. هادي بروتين انورمال. ولكن حنا هاد المرحله هادي كامله ما كايناش. السبب شكون هو لا ار ان ام اونتي كودون. يعني كلشي جواب كتجيبو من هاد النص هذا. ولكن خصك تفهم شنو هي هادي وشنو هي هادي. وهادي ما كتتمش. هاد المرحله من هنا لهنا ما كتتمش. اذا بروتين انورمال اي ني با سانتيتيزي مع ان لا ار ان ام ديالو كاينه حيت هادي الي ديي. شوفها شنو هاد الجمله دي كابابل. هادي الي كابابل دو سو ليي. ها هو سو ليي دو فاسون كومبليمونتير على ار ان. الوغ ملي كتقرا الجمله دي كتعرف بان هادي هي ايرين انتيسونس وهادي هي ايرين ام اللي هي كودون بور لا بروتين انورمال. الوغ في الحاله هادي اون ا مونطري كومون il empêche. هادي empêche. Alors هنايا on vous demande de proposer une technique qui permettrait expérimentalement de modifier génétiquement les cellules malades et les rendre capables de produire l'ARN antisens de façon permanente. يعني دائمة. Alors في الحالة دي شنو كنعملو؟ لا تكنيك شنو هي؟ دائما on introduit dans le génome ديال لا سيلول ديالنا يعني واحد بورسيون ديال لا دي ان اللي هي ريسبونسابل دو لا سانتيز هادي دو لا ار ان ام انتيسونس. صافي الى ان اون انترودوي هادي الي سانتيتيزي دو فاسون بيرمانونت وبالتالي هي غتلصق مع هاد لا ار ان ام كودون بور لا سانتيز ديال لا بروتين انورمال وبالتالي لا بروتين انورمال ني با سانتيتيزي. هذا هو
الجواب. Alors, في هذا الجواب c'est ce qu'on a dit tout à l'heure. Qu'est-ce qu'on a dit? On a dit que l'ARN antisense se lie de façon à l'ARN M codant pour la protéine anormale, empêche la traduction de l'ARN M, empêche la production de la protéine anormale responsable de la maladie. وهذا بالنسبة à la technique introduction dans le génome des cellules de malades d'une séquence d'ADN qui code pour l'ARN antisense. Cette modification génétiquement, cette cellule de base, la cellule elle est génétiquement modifiée, capable de produire l'ARN antisense d'une façon permanente. هكذا نكونوا انتهينا مع هذا التمرين، وأتمنى تكونوا فهمتوا مزيان، ولا تنسوا الاشتراك في القناة، وشكرا وأعانكم الله.